طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل النهارده. كنا وقفنا المرة اللي فاتت عند الفون كويك ريبلاي تمبلت. تمام. طيب دي زي ما قلنا نقدر نغيرها من هنا ونخليها باللغة العربي، تحط فيها الاسم واللاست نيم كمان لو عايز، أو تحط له كمان الريبلاي يرد عليك تكست أو بصورة أو بأي حاجة زي ما احنا اتعلمنا. طيب نرجع تاني، احنا لسه هنا في البوت ريبلاي. ماشي، هنرجع للبوت ريبلاي وهنعمل ريبلاي جديد زي ما قلنا، ده اسم البوت. ماشي، المرة دي هنكتب العنوان مثلا، الكي وورد بتاعنا العنوان، ونخليه تكست وبودم، ونقول له مثلا شوف العنوان بتاعنا على الخريطة مثلا. ماشي، نقول له هنا الخريطة، وأقول له يا سيدي ويب يو ار ال، وحط له هنا العنوان بتاعي. احنا بس عايزين ايه، نجرب، مش عايزين نودي. انا هضيف كمان ريبلاي واخليه جينيريك تمبلت. ماشي، وهختار لها صورة. انا افترض مثلا ان هي دي، وده لو انت عايزه لما ادوس على الصورة يوديه للينك. اوكي، تقدر تحط اللينك هنا برضو ونجربه لو عايز تجربه. والتايتل بتاع الصورة مثلا الخريطة، عايز تحط سب تايتل برضو عشان تشوف مكانها فين. بنجرب. ماشي، وهنقول له المرة دي ويب فيو. ماشي، كده احنا هنرد عليه بتكست وزراير. احنا ردينا في الحلقة اللي فاتت بكويك ريبلاي تكست وزراير، وهنرد عليه كمان بالجينيريك تمبلت. ماشي، وهندوس سبميت. نطلع فوق نشوف. تمام، مفيش أي مشاكل. ندوس أوكي ونروح هنا ونكتب العنوان. تمام، جاب لي، خدنا بالنا هنا، جاب لي الزرار زي ما احنا حطيناه. لو دوست عليه المفروض يوديني على صفحة تانية. اوكي، واللي هي الفيسبوك اللي هي جوجل. ماشي، ولو دوست على دي ويفتح لي ويب فيو ويوديني على بوتاتي. تمام، ده كان بالنسبة لأن أنت إزاي ترد على الكلاينت أو على المستخدم لما مثلا يحط تكست ترد عليه بزرار، أو هما طبعا في دي تقدر تحط لحد 3 زراير أو 3 بوتونز، وهنا برضو تقدر تحط لحد 3، بس الجينيريك تقدر تحط أكتر من واحدة. طيب
ده كان بالنسبة للجزء ده. طيب ايه تاني نقدر نعمله في الرد لما الكلاينت يقدر؟ طيب الكيرسول تقدر برضو تحط تمبلتس بتاعتك، نفس الجينيريك، بس الجينيريك بتبقى واحدة، الكيرسول بتبقى أكتر من واحدة. تمام، تقدر تجربها وتشوف هتشتغل معاك ازاي. طبعا دي لو انت عايز تخليه ماشي يشترك في الوان تايم نوتيفيكيشن ليست. طبعا دي لسه هنخش لها كمان شويه عشان برضو ما نتوهش الناس مننا. يبقى احنا كده قدرنا نرد بكل انواع الردود لما الكلاينت يرد علينا او يكتب لنا رساله على البوت. طيب ايه المرحله الجايه او الحلقه الجايه هنتكلم فيها على ايه؟ نتكلم فيها على ازاي نبدا البوت نفسه ماشي من اول جيت ستارتد لحد ما ينتهي. تمام، شكرا لكم واشوفكم في الحلقه بتاعت بكره. السلام عليكم ورحمه الله.